ميني محنشه بالديول، مقرمشه من برا وطريه من الداخل، تجي مورقه و la farce طرية ومعسله. ونشوفوا كيفاش باش الديول ما يتقطعوش كي تروليوهم. نبداو مع الوصفة. نحمص في ال four 3 كيلات كاوكاو، ولا حبيتو ديروا اللوز. نحطو في الغوبو مع نص كيلة سكر glace ونرحيه شوية رقيق. كي نكمل نزيد له deux paquets تاع la vanille ولا مغرفه كبيرة، نرابي le zeste تاع حبه قارص كبيرة، نزيد نص مغرفه صغيرة سمن المرجان ونجمع كلش بالمزهر حتى نتحصل على عجينه طرية ومعسله، يعني تولي تتلاصق. ومن بعد نشكل des boules تاع 30 غرام ونغطيهم باش ما ينشفوش. نحط الماء يغلي فوقو كسكاس ونحط لداخل papier cuisson باش ما يلصقوش ديول كي نفورهم. نحط الورقة تاع الديول ونغلق عليها وحسبوا à peu près قيس 8 ولا 10 ثواني ونحيها. نحطها على le plan de travail كنت دهنتو بشوية زيت. نحط فوقها le boudin تاع la farce، نطوي عليه الورقة تاع الديول، نلصقها مع la farce ونروليها، والفوق نزيد نطوي الورقة ونكمل نرولي. ومن بعد نبدا ندور فيها هكذا. كي نكمل ندير un cure-dent باش ما تتحلش في المقله ونزيد نلصق le bout بخليط تاع الفارينه والماء. وهنا راهم واجدين باش نقليهم. نسخن شوية زيت في مقلة ونحطهم يتقلاو على نار متوسطه باش يحمروا من الفوق والطياب ما يوصلش la farce وتقعد طرية وما تيبسش. نحيهم من الزيت ونقطرهم. ومن بعد ناخذ العسيله تاع المرجان نفرغها في un saladier ونحط لداخل المحنشه، وهذا هو الشكل النهائي تاعهم، يجوا مقرمشين من برا وطريين من الداخل.